السلام عليكم، اهلا وسهلا الاخوات، مرحبا بكم عند فاطمة الغرباويه في بيتها وفي دارها. الحمد لله وشرف ليا كبير. بغيت نشارك معكم هذا الفيديو ديال ميعناتي وباش حكيتهم بهاد الكربونه ديال شركة انابيلا. ها انتم الاخوات شوفوا كيفاش تيلمعوا وتبارك الله ما شاء الله عليها. وها انتم شركة انابيلا حاضره معايا ناظره في ميعناتي الحمد لله ديال كوزينتي. وها انتم الاخوات ها هما هذه كوزينه الغرباويه، مرحبا بكم والف مرحبا. هذه حكيت بها الماعن، هاد الكربونه حكيت بها الماعن هي والخميره المعجونه، حكيت بها الميعنات ديالي، خلطتهم مع الصابون البلدي وحكيت الميعنات ديالي وتبارك الله ما شاء الله عليهم. وها انتم الاخوات، ها انتم الاخوات كاملين شوفوا الماعن ديال الغرباويه والمنتوج شركة انابيلا حاضر معنا. وها هو البراد، البراد ديال البراد اللي ما خطاش عند الغرباويه في دارها مع وليداتها، وتنفتخر بشركه انابيلا الحمد لله والشكر لله يا ربي. ها هي هادي خلطيها وحكي بها ميعناتك وغسلي بها براردك وغسلي بها ميعناتك كاملين الاخوات. وغادي ان شاء الله هاد الماعن كاملين غادي نشارك معكم. فين غنخزنهم؟ انا كنغسلهم من العام حتى العام، دايرة ليهم من العام حتى العام وكيفاش كنخزنهم وكيفاش باش كنقاد ليهم الامور. ها انتم الاخوات راه شركة انابيلا حاضره معايا. ها هي المنتوج اللي كنفتخروا به، المنتوج اللي كيحمر لينا الوجه، ودرت تجربتي وخرجت ليا مخيرة الحمد لله والشكر لله. البنات هذا المنتوج هذا هو كربونات شركة انابيلا. ها انتم يلا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عواشر مبروك عليكم كاملين، حكم ميعناتكم، راه العيد هذا والعواشر هذه البنات. والسلام عليكم.